يالله يلي بأمرك النور شعشاع، يا دام حزلات يا قاضي الدين، يا رب تغفر زلة مالها سناع، عليها اثقل من جبال الأمرين، يوم اتذكرها وانا لازم القاع، اقوم وادرج راسي يسار ويمين، تقول له ابني على الكبد من جاع، ولا مصوبني على القلب سكين، عز الله اني من عن الرب مرتاع، النفس تجلبني على الزين والشين، الله عساني في مطوعاتك مطواع، يا رب ساعدني على القلب والعين. المرجلة يا أهل المراجل لها أنواع، 3 و4 يا نشامة و2، خوفا من الله واحترام وتشفاع، حفظ على رزق اليتامى المساكين، بر الاثنين اللي خذوا عنك الأوجاع، سهروا على شانك من الليل 2، شجاعة ما هي شجاعة ذراع، يولع الشيطان نار الشياطين، راس القريب مالها فيه مشلاع، على العدا ما هي على الربع على دنين، صينية يلقى بها الضيف مرباع، يهزع جيلانها بم عصبين، وبريت تشرى من السوق وتباع، وسوالف زينه من الخاطر الزين، والصبر والحكمة وزينات الأطباع، ومقابل الديان في حزة الدين، حذور من كثر الغضب والتجزاع، عند المصايب واختلاف القوانين، يا بدالك صاحب فيك طماع، خله يسار الدرب وانت رحيمين، اجزع طريق للرياجيل مجزاع، خل الدناوه للضعوف الدنيين، يا صار شورك ما يسبعك سباع، مالو عليك مرجحين الموازين، يا صار من الازرق الجم شراع، خله سباح يجنب عن الطين، والحذفه اللي مالها فيك ميقاع، تعدى لا تصبر الحذف من وين، ولا يعترض لك حذف توجع وجاع، رد السلف المدور الصاع صاعين، ردا على بعض الرياجيل في ساع، أخير من بكره وبعده وبعدين، من عاد يقضي لك لزومك ليضاع، اعجل يا شفت الرياجيل عجلين، وانزلت الفرصة توقع توقع، لا تقتضي قرش غدالك بقرشين، يا صار ما هي لايمة فاقصر الباع، واخذ الدليل اللي يقنعوك الذويين، برد ورا المقفي يعرضك الارواح، وكثر السناوي ما تملي مواعين، للخير تباعا وللشر تباع، حاذور تنعس والرياجيل واعين، الذيب ما يرقد هنيا اليجاع، غصبا على الراعي يحول على الضين، صلاة ربي عد ما بدعداع، على رسول الطيبين الموامين، على رسول الطيبين الموامين. موقع صدى نجد.